الزلفل اللوان عسلة منوان نار الطاوس السكيبو عاود شطح وكروشيه. جبت لكم اليوم الكروشيه لي بتيت غوب بيبي من 1 mois jusqu'à 2 ans. ان شاء الله هذونا من يعجبن لي موديل كي مشطحه كي مازال نخدم على لي شوسيت تاكي تاع مقرانت ونتفاهمه كان اميك نخدم لو كول كي باسكو كيخدم راس الكول من بعد خدم راسي تشارات فاكير غتقمم يدي غتوالي ميم كون نتفاهمه سي دي موديل كانوا وندبوغ باسكو في كاون ديجا كيخدم من لا روب ان شاء الله هو هنا كون يعجبان قمم ديدي فرجه ممتعه. فوالا هادو القياسات تاع لي غوب. هذا الكول كاري، هذا الكول غون. فوالا من شهرين من 3 أشهر حتى العامين. فوالا لي غوب كيف يديروا الغوب بالصوف. كيخدم هداك ندير نطاضوط وكيا ليكول كتخدمم كتبدو ما قموش يعني سهله كيما تبدو لي ماي تسام كي 48 لي ماي هذا 48 سلسله ومن بعد تقسموهم تديك من 6 ومن بعد تسالي 12 ومن بعد 12 من بعد دي فابريكي كاري داك يعني هكا داك تبدو من 67 لي ماي ومن بعد تبدو هذا 8 16 8 الى داك بكون ندير شي طحون غتخمم 10 ومن بعد دير المسنيه اما وكذا ما زاكور سي تفير انا شغل لابغاسيا راني ما تخمم لابغاسيا هكا تخمم 10 ومن بعد 20 بعد 10 التسين من تفرقم لي ماي ديكي 60 ومن بعد ما تخمم تمقراح انت كلي لما كتخمم ديكي 20 ومن بعد 20 وكذا 20 ديك صافي غنى 40 ومن بعد ديكي 20 ديكي سميت ما تخمم ديكي 12 ديك تخمم 24 12 الى توجور تدوبلي وين قلنا داكي اذا ماس ولكن سي فيه ازاور لكن سوا باتريكو سوا تقندو سوا دي جيلي سوا لي سميس كاين لي بيبي توجور هاد الزدايم لكن ما توجور الدوبل ندير كي كيساير زعما كي 4 ديك تخدم 8 ديك الساعه 12 24 ديك الساعه سميت 15 ديك خدمه 15 ديك خدمه 30 هكا غتخدم شنو تتواليم باسكو ثاضوط ماشي كيف انا ما تخدمم كلشي ماشي كيف الا قاتي السينما كروشي كطاضوط الا توجور ما كيدير الصوف طرقاق تخدمم كروشي دازوران ما كيدير كروشي الصوف تزورد الى عطاس لي كلشي نقدر لا خاو نزكنا فوالا وكي كلشي لي نضاق نقدمها يا رزاي خاصك نحملها تخدمها سيس ساموها كلمه طروا راني وكي دو يدمي اوكي 5 نفسها وكان دزورة مليح ضغط الزورة نتاعها 6 هاني عطاس لي كروشي عطار راني ندير une robe au crochet pour 2 ans plus 2 ans jusqu'à 4 ans قريب نقطعها قريبة تفوكا ملي كتخدمها تشرات شوف سلو غوز مثلا كتولي من بعد كتفوكا سلو غوز نكسري كاملين تنخدم سلو غوز
الشكيت كيطفى بعد ذلك تسخمر اون بوند افيك دي بونبون بعد تسخمر اون بتيت فلور نغدو ولا عشا تسخمر مي تفوكا غنسي تفيلمي غتسواليم لي غوب كخمر 6 موا نخمي ماي يوان بعد نخمم ماي سيري اون ماي غنخدم داكي لو فيد هكي لو فيد غنخدم 6 البيض هنا داخل الفراغ هذا نديرو 6 أعمدة يوان زوج 3 4 5 6 نديرو سلسلة ماي سيري داخل كي ماي يعني سلسلة ومن بعد نديرو الأعمدة 6 أعمدة هنا نخدم 6 اللي بغيت نخدم كوكياج كات 5 6 غنخدم هكذا غنخدم لا فينيسيون درنا كاع هادوك الصداف على الكوكياج دوكا نديرو لا فينيسيون نديرو لي ماي سيري كاع على الصدافه هذه غنخدم ماي سيري يسهل هكا يوال نشكل داخله كي الفيد عاد نجبدو الخير بس نخدم هكا عندنا وحده سلسله ندخل حنا في الفيد هذا نجبد الخيط عندنا 2 خيوط وندير طروازيام فيد ونجبد فوالا هكا غنخدم لي ماي سيري يعني نخدم لا فينيسيون نديرو لا فينيسيون سهله يجي شباب فوالا جو بريفير هكذا ولا نخليها هكذا اللي تجي شابه هذا سكت الشريح ولا تنجاكا يعني سهل هكا نخدم هكا كي ديروا الكروشي ولا كي ديروا الماكرامي من بعد يجيو لي زيدي تسنتكني لي زيدي كني انت تخدم خاطر تخدمهم سونيك السنان اللي خدم ومن بعد دي سوفا واحد لي موديل لا تقدر تكلم مع سيداتي تخمر الموديل برا لا ماشي الموديل اللي خدمات واحد الساعه شاك غوب خدمتك غاس لا خدم غاس الحاجه واحده ماشي كيف وخدمها كاع لي غوب كيف كل ما خدمها الحاجه خدمها يوث الحاجه نيرها ميدو سكان ليدي خدمها او نزكنا لي غوب صافي ديك لا طروازيام كلان غوب لان فيه نفكير صافي تورا لان سنتين شطح هكذا كي ديك لا طروازيام خدمها داك ستين كوموند تفكر الى ليس الا خاص تفكر هذاك يسيد ليديك خدمها حملها بدله كنت سنار تمشي بيد لي موديل كل نغوب خدمها الموديل واحد بس واش بس فضلتك تنوزو بيان غادي تشي طاح مي كا مثلها 20 ميلو يوثا 20 ميلو يوثا مي تشبح في الحس سورتو بور لي بيبي لها مام تخدم سوسيتي كل تخفيف تلقى حنين تضغط ياكي
ونتيزيك نصفني هكا شحال غرام 95 غرام ندكو الصيفات بوغ تصنيف دو بوبين ولا غنبدا الخدمه يوث كرا دوزيام كتبدو الخدمه سيسي فاسين سوكلو بوني هكذا تصنيف غوز شو كلش طاحني يعني نزيد هنا شحال ساعه 20 غرام وكلي يوث صافي خاصني 200 غرام تخمضين غوب تنوض un bonnet pour l'âge de 300. Ah, ça sera 300. 3 ans, pardon. 2 ans, 3 ans. Ça dépend le bébé, l'offenni, l'année عقاقنا l'année زوران ديالنا. De toute façon, خدمة في القصة كي 3 سنين. 3 سنين عامين نحمل 4. هذا الكول نيتو شفنا كيدير سا انا هادي شباح الدوار حمدا نسنقص شطح الكولاكي بزاف مقار تس نقصه شاك بريديكي فوالا شاك بريد on va sauter يوثا نخدم يوثا نصوطي غنخدم لي ماي سيري باك دياس الكورني يطف شطه خاطر كالكوراكي مقار باك دياس شغل كولغون دياس يشبح نجدد مع الخيط شحال دقيقة سي لا بوبي لا بروميير بوبي ماشي دقيقة ولا شي دقيقة داخل فوالا نسيتي نبدا وساونا كي نشكشم كروشي ندخلو الكروشي هكذا نحكم هذا الخيط هكا ومن بعد ندور ومن بعد نجبد فوالا ومن بعد ندير لا ماي سيري مليح تنظمو نديرو الماي سيري ومن بعد نبداو بسم الله ومن بعد الخيوط هادو كاع كالخيوط كي تبان هادو لي يبانو كاع نخبيهم نمشي عليهم نخبيهم فوالا باك ما بان لا فينيسيون شابه هاد فغا لا فينيسيون شباح انورميو كي طوطاش نانيه نديرو كاع ماي سيري ماي سيري ساهله ماي سيري فوالا ماي سيري فوالا ماي سيري نجمعو الكول غادي نجمع الكول كي باك يدفع الكول غون يشبح وتغمية لا يعذبها سورتو بوغ لي زونفون بوغ لي بيبي كاع مشطح الا قاس نخدم الكول يلا يعلى ملاش سنيتك شمسيني بحري صافي دهلك صافي الا قاس في دغلقه شطح في تطفى ديفورميه بعد نخدم في قفالين سيفير ابري من اللور نديرلو لي بوطون يعني القفاف اللي منا صافي وين من اللور هكذا هذا هنا ومن بعد نديرو لي بوطون في قفالين
فوالا. من بعد الا كاس نخدم لا فينيسيون مازال، من بعد نخدم لا فينيسيون هاكي. فوالا نكمل حتى نولي لهنا، ندير ان رون دو رون. سني نبدا نخدم سين دي رون اللي نسالي شي طاح. ومن بعد وكي ونتشالى لي ماي هنا، ما نحيناش لي ماي. ومن بعد كي نولو لدوزيام رون ندير المرحله الثانيه، نحي وحده نديرها وحده نصوتيها، وحده نديرها وحده نصوتيها، يعني يوثا تنخدم يوثا تنصوطي، يوثا تنخدم يوثا تنصوطي. مني غنخدم هكا ما يصير اني من بعد ندبلها، سوا تنصوطي سوا ندفكر، مكاس تخدم يسهل. تنصوطي نتكس لي ماي، نصغر لي ماي، نعاود نتنكس. يعني كي نديكي 40 نسحها 80 ماي، ومن بعد لوغان 40 ماي نكس. ساهل. الفاصون اللي يحب يتعلم باسكو كلش ساهل. كي نحبوا الحاجه نقدروا نديروها. الفو ايمي. اثان لو كول كي تيجي نخدم غون قاعدي في خاطر كنت نتجكر عندي فريش تيلا وكا خليناه هكذاك. شوفوا منا كيف نقصنا، منا بدينا نقصو وحده ندير كل بغيد، كل سلسله على كي شاك بغيد نخدم يوث نسنقاس حميد يوغال لوغون نسنقاس لي بغيد اباري السنات لي بغيد توغال ديوث، كل سنات توغال ديوث هذا دومي بغيد لكي لما يصير يد نخدم. ومن بعد فوكارتيبس لو روز بيسك لا روب كي خدمت لي غري افيك لو روز. وانا موكي شغل لا دونتيل يزيد نخدم صاد تشبح. n'a pas besoin de faire une fleur puisque la dentelle كي تشبحي تزيد هتا سكسكو روج هكا. ومن بعد كي خدمت لو كوردون لو فيل خدمت اون دو، خدمة لا شينيت هكا. دا مثلا تولي نكريتيس الكوكياج 6 بعد نخمس لا فينيسيون ثورة أتقيمن يفسن أتقيمن داك يفسن. أتزيد نبدو سيا نخدم لي بغيت ومن بعد نخدم الموديل كي كوكياج داك داس كيف تفا لا روب كي تشبه. فوالا نبدا فوس بدينا اليد راكم تشوفوا. درنا هنا بلي كوكياج، هنا درنا لي بغيد، ابري بدينا نقصو باسكو حيجي عريض بزاف. نقصت من بعد بديت لي كوكياج. فوالا نفهم لكم هنا كيف. فوالا لي بغيد نخدم شاك بريد سفلى لا بريد هكا اون فوا ندوار. ومن بعد دوزيام تور المرحله الثانيه نقصو، وحده نديروها وحده ما نديرهاش، وحده نديرها وحده ما نديرهاش باك يتجمع هذا اليد. ومن بعد كي تجمع نديرو الصدفه يعني الكوكياج هكا. فوالا دو ومن بعد سلسله ومن بعد زوج دو بريد ومن بعد دو بريد. فوالا دو بريد سلسله نير لا ماي بعد دو بريد دي فوق لا كوكياج. قلت لهم مقارن كوكياج نير الصدفه استعرفت. فوالا نكيت كمل حمد كفا. ومن بعد السواليم تاكت نسواليم نخدم غاز دي بونبون مش تحت هكا هتسال. ومن بعد مي تكفى وتزيد سكنها
فوالا غاد سامبل الشباح. فوالا عجبي لا دونتيل كي مكتفة. فوالا la robe vertide, voilà. Voilà le col même qui dit ça. On ramasse le bonnet avec une fleur, voilà, pour l'âge de 2 ans. Je sauf pour 140 grammes pour faire une robe. Inch'Allah كنت تعجب لا روب كي تفهم كاينه ونتفاهمها. ثوالا من لي موديل اللي كنت خدمه توجور لا باز لا ميم باز كي نخدم او ندير يسميس لي ديسان يوك شحال لي ماي شحال لاجا تخدمهم او نتفكا. ان شاء الله ونكون يعجبن السنيض ان شاء الله ميفا وحنين. مع السلامه.